أخبار الجامعات المغربية من قناة كومبيس ماروك تيفي، مرحبا بكم. أعلنت التنسيقية الوطنية للأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد، والتي تضم الأساتذة أطر الأكاديميات عبر المملكة، عن قرارهم بالتصعيد ضد الوزارة الوصية احتجاجا على الشروط الجديدة القاضية بتسقيف سن الترشح لمباراة توظيف الأطر النظامية في سن 30 سنة. ودعت التنسيقية عبر بيان لها الأساتذة المتعاقدين إلى مقاطعة حراسة مباريات التعليم المزعم تنظيمها يوم 11 دجنبر المقبل وكل ما يرتبط بها. كما عبرت التنسيقية عن تضامنها مع احتجاجات الطلاب والمعلمين ضد قرار وزارة التعليم برفض سن 30 كحد أقصى لولوج مهنة التدريس. نظم طلبة عدد كبير من الجامعات المغربية في الأيام الأخيرة الماضية مسيرات احتجاجية ووقفات، بالإضافة إلى مقاطعة عدد من الدروس في العديد من الكليات، خاصة بكليتي الآداب والحقوق التابعة لجامعة عبد الملك السعدي بتطوان. وعرفت هذه المسيرات تطويقاً أمنياً كبيراً من طرف القوات العمومية التي تدخلت لمنع تنظيم هذه المسيرات بكل من طنجة وفاس ووجدة ومراكش، دون أن يسجل أي تدخل أمني عنيف على الطلبة المحتجين. وتأتي هذه الوقفات والمسيرات للتعبير عن رفض الطلبة لقرار وزارة التربية الوطنية والتعليم الأولي والرياضة بفرض شروط جديدة على الراغبين في اجتياز مباريات أطر الأكاديميات. تم اعتقال الطالبة فاطمة الزهراء ولد بالعيد خلال اليومين الماضيين ضمن التنسيقي المحلي للمعطلين المجازين بعدما تم توقيفها من منزلها. واعتقلت فاطمة الزهراء بعد شكاية من عميد كلية الحقوق في طنجة عقب الاحتجاجات التي تم تنظيمها في إطار رفض قرارات وزير التربية الوطنية شكيب بن موسى جراء قيادتها لمجموعة من التحركات الاحتجاجية الرافضة لهذه القرارات. في جديد قضية ما يعرف بملف الجنس مقابل النقط، والتي تفجرت الشهر الماضي في كلية العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية بسطات، أوضحت اللجنة الجهوية لحقوق الإنسان في بيان لها أن الدخول على خط القضية يندرج في إطار الاختصاصات المخولة لها بموجب القانون رقم 76/15 المتعلق بإعادة تنظيم المجلس الوطني لحقوق الإنسان. كما واكبت اللجنة الجهوية هذا الملف بالاستماع لبعض الطالبات بمقر اللجنة، وستواصل متابعة هذا الملف وفق البلاغ. وجاء تأجيل النيابة العامة أمس الخميس تقديم 5 أساتذة من كلية العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية بسطات على الوكيل العام للملك بعد اتهامهم في ملف الجنس مقابل النقط لأسباب تتعلق بالبحث في الملفات. دعت التنسيقية الوطنية لحاملي شهادة الإجازة الأساسية والمهنية في بلاغ لها جميع المجازين والطلبة إلى إنزال وطني يوم الأحد 28 نوفمبر 2021 أمام قبة البرلمان. وأكد بلاغ التنسيقية على أن هذا الإنزال سيتم وفق خطوات وإجراءات تتمثل في اعتماد اللباس الأسود مع ضرورة وضع الشارة الحمراء في اليد وترديد شعارات موحدة ذات علاقة بالسياسة الذي جاءت من أجله هذه الاحتجاجات، إضافة إلى اعتماد السلمية والتنظيم المسؤول في التفاعل مع الاحتجاجات، وكذا التجمع في باب الأحد ثم التوجه مسيرا إلى قبة البرلمان. وجاء هذا البيان الذي تم تعميمه على وسائل التواصل الاجتماعي بعد اللامبالاة التي واجهت بها وزارة التعليم المطالب المشروعة لطلبة الجامعات وحاملي شهادة الإجازة الأساسية والمهني، وعدم جديتها في التراجع عن الشروط الإقصائية التي أعلنتها لاجتياز مباراة توظيف الأساتذة أطر الأكاديميات الجهوية للتربية والتكوين وفق البلاغ ذاته. استهلت الحملة الوطنية 19 لوقف العنف ضد النساء والفتيات هذه السنة من كلية العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية أكدال بالرباط، وجاء ذلك تزامنا مع تخليد اليوم العالمي لمكافحة العنف ضد النساء، حيث أطلقت وزارة التضامن والإدماج الاجتماعي والأسرة الحملة الوطنية لوقف العنف ضد النساء والفتيات هذه السنة، والتي تستهدف بالأساس الفضاء المدرسي بالنظر إلى الدور الذي يمكن لهذا الفضاء أن يلعبه في التحسيس بمكافحة هذه الظاهرة التي تطال نحو 60% من المغربيات. تنظم وزارة التعليم العالي والبحث العلمي والابتكار بشراكة مع الجامعة الملكية المغربية للريادة الجامعية والمكتب الوطني للأعمال الجامعية الاجتماعية والثقافية الأسبوع الوطني للريادة الجامعية تحت الشعار الريادة الجامعية من أجل حياة طلابية متوازنة ومسار جامعي ناجح. وسيتم إطلاق فعاليات هذا الأسبوع من 29 نوفمبر إلى 3 دجنبر.
ويأتي هذا الحدث الرياضي في إطار تطبيق البرنامج الوطني الجامعي المستتر من طرف الجامعة الملكية، وذلك من أجل تعريف الطلبة على جميع الأنشطة الرياضية الجامعية على الصعيد الوطني. كما تم الإعلان عن مسابقة تصميم ملصق إعلاني للبطولات الوطنية الجامعية للمنتخبات ومسابقة أحسن روبورتاج أو فيديو عن الأنشطة الرياضية المنجزة خلال الأسبوع الوطني للرياضة الجامعية تحت عنوان حصيلة الأسبوع الوطني للرياضة الجامعية، المنافسة بين الجامعات. نهاية موجز الليلة، إلى اللقاء.